3 2 1. 8 على 10. هاي الطبلية. شو تعطي له هذا تنقيط؟ ايا تفضلوا. مادام ما تخليهاش تلصق لك. les épices ما تنساوهمش. عمار. قلت لهم لا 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 عمار ما تنساو والو. تربح ال orange contre عمار. les épices حقوا ملح فلفل الكحل والعكري. لاول مرة حيتذوق طبق القرنون jamais كلاه. خلاني نبكي. لحقنا للوقت الحاسم اللي باش نذوقوا فيه الاطباق. 2 دقائق. كيفاش جاتك ناقصه حاجة؟ قولي لنا. خلوني نبكي على رايي. هذه عليك عادل. لا دريا دريا. حلو عجبوني. أنا ومرتي يوميا في رمضان. رمضان على الشروق لمتنا تحلى.